السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناس كتيرة جدا من أصحاب القنوات على اليوتيوب بيبقوا عايزين يقدموا المحتوى بتاعهم بشكل مختلف شوية، بس يا ترى ايه هي الحاجة اللي ممكن نعملها تخلي شكل القناة عندنا مختلف شوية عن باقي القنوات اللي بتقدم نفس المحتوى؟ هي حاجة واحدة، الانيميشن. بيوصل لكل الناس، كل الناس بتحبه، بينتشر بسرعة وبيغير شكل القناة تماما. يبقى يلا بينا نعرف اللي ما نعرفوش مع ابو العريف. اهلا بيكم مرة تانية. دلوقتي عايزين ندخل مع بعض على البلاي ستور او المتجر بتاع تليفونك وتنزل برنامج اسمه بلوتاجون. موجود على كل التليفونات تقريبا ايا كان النوع. اول ما بتفتح البرنامج هنا بيديك العلامة الصفراء اللي بيقولك عليها كرييت فيديو او اعمل فيديو. قبل ما تدخل تعمل فيديو بتضغط على علامة الترس اللي فوق اللي هي علامة السيتنج، وبتختار اللغة بتاعتك تخليها اللغة العربية، وبعد كده نرجع تاني. هنا كده هتتحول كرييت فيديو لإنشاء الفيديو عشان الموضوع يبقى أسهل شوية لمعظمنا. تمام. البرنامج ده فيه منه نسختين، النسخة المجانية ودي اللي معظمنا كله هيشتغل عليها تقريبا، الا اللي بعد كده هيحترف الموضوع ويبتدي يشتري النسخة اللي بفلوس. النسخة المجانية انا شايف ان فيها مميزات كتير، شايف ان فيها فرايتي وتنوع كتير جدا. اول حاجة بيفتح لك اللوكيشن او المكان اللي انت المفروض بتعمل فيه المشهد بتاعك. عندك مثلا الكافيه. طيب انا مش عايز الكافيه، انا عايز مكان تاني. يبقى حضرتك بتضغط تحت على كلمة كافيه، وتحت هنا خالص هتلاقي مكتوب مجاني. كل اللي فوق دي شاشات ممكن عادي جدا بتشتريها في النسخة اللي بفلوس. احنا دلوقتي عايزين نستخدم النسخة المجانية فقط. طيب النسخة المجانية عندي فيها ايه؟ عندي فيها كمبيوتر زي اللي انتوا شفتوه في المقدمة بتاعت الحلقة دلوقتي. عندي مثلا موجود أوضة نوم، عندي على القمر، عندي في أوضة ميتنج، عندي في الحمام. ممكن تكون أسامي اللوكيشن مكتوبة بالإنجليش بس هي واضحة جدا، يعني واضح إن دي كنبة مثلا، واضح إن دي شجر، واضح إن ده مطبخ. كل دي اشكال مجانية، كل ده لوكيشن مجاني انت ممكن تستخدمه في اي فيديو من الفيديوهات بتاعتك. تمام. احنا هنختار مثلا الكيتشن او المطبخ، بنضغط عليه بيبتدي يحمل معانا شوية وبعد كده بيفتح لنا المشهد اللي هيبقى في المطبخ. جميل. طب دلوقتي اللوكيشن موجود بس مفيش اشخاص، مفيش حد موجود جواه. فهنا بيقولك هل انت عايزه بدون ممثل؟ طبعا ما ينفعش. يبقى انا بضغط على كلمة بدون ممثل، بيطلع لك شخصيات. كل الشخصيات اللي بتلاقي عليها علامة السلة من فوق دي كده شخصيات لازم تشتري النسخة المدفوعة علشان تستخدمها. طيب انا دلوقتي عايز اكريت شخصية من اول وجديد او اعمل شخصية انا في خيالي بشكل معين، فبتدوس على علامة الزائد دي. هنا اول حاجة بيقولك انت عايز الشخصية بتاعتك ولد او بنت، ميل او فيميل. هنقول مثلا ميل. بعد كده هنضغط على علامة الوش. هتلاقي عندك اشكال لوشوش كتيرة جدا، الرفيع، التخين، المليان، اللي ودانه كبيرة، اللي مراخيره كبيرة. فهنفرض مثلا الوش ده. بعد ما بختار الوش اللي انا عايزه بضغط على علامة الشعر، ولنفرض مثلا اني هختار الشعر ده. وهكذا بقى في باقي الحاجات عشان ما اطولش عليك. هنروح مثلا عند الهدوم وهنختار مثلا التيشيرت ده. تمام. وبعد كده بنعمل باك. تمام. وانا كده كده كنت مكريت شخصية تانية اللي هي باسم عمر اللي انا كنت بتكلم بيها في بداية الفيديو. فهنفترض ان هما دول الشخصيتين اللي انتوا عملتوهم. انت طبعا ممكن تعمل اكتر من شخصية وتستخدمهم في اكتر من مشهد. وهنفترض دلوقتي ان احنا هنختار الشخصية الاولى. تحت اسم الشخصية هنا بيقولك انت عايز مكانه فين في المطبخ او مكانه فين في اللوكيشن اللي انت مختاره. فبنضغط على هنا مثلا. هنا مثلا بيقولك هل انت عايزه عند التشير، عند الكرسي مثلا، يبقى هتضغط عليه هيقعد على الكرسي، او انك عايزه عند الباب، او عايزه عند التيبل الترابيزة. هنفرض دلوقتي ان احنا عايزينه قاعد على الكرسي. طيب عايزين برضو نختار شخصية تانية علشان تقدر تتكلم معاه. هنضغط على بدون ممثل نفس الطريقة وبنضغط على عمر. طيب عايز عمر فين؟ هنقول هنخلي عمر في نفس المكان اللي هو فيه. طيب دلوقتي المفروض ان لازم في حوار هيدور بينهم هما الاتنين. طيب الحوار ده بيتكتب ولا بيتسجل؟ انا جربت الكتابة ولقيت ان هو اللي احنا بنكتبه ما بيقدرش يقوله، فالتسجيل هو كان افضل شيء. فبالتالي بتضغط على علامة الكتابة دي. فهنا بيقولك مين اللي عايزه يتكلم. هنقول مثلا عمر. فالكاميرا لوحدها بتيجي بتتسجل على عمر.
طيب هو هنا جنب اسم عمر بيقولك الحالة بتاعته. يعني ايه الحالة بتاعته؟ تعالى نضغط، بنضغط على الحالة. كل دي حالات هي مشكلتها انها بالانجليزي، بس انت لو جربتها كلها هتعرف انا اقصد ايه. يعني مثلا عايز تقول الحالة بتاعته كان بيتكلم مثلا وهو بيعد مثلا counting، فهتلاقي بص هتلاقي ان هو ايده كأنه بيعد حاجة، او بنقول مثلا ان هو كان بيرقص، هنقول مثلا وهكذا بقى. يعني ان هو مثلا كان الفيس بالم، او اللي هو بيخبط على دماغه انه مثلا نسى حاجة. تمام، هنقول مثلا ان هي دي الحالة اللي هو عايزها. هنقول مثلا ان هو نسى حاجة فبيخبط على دماغه. طيب الكلام او الحوار دلوقتي هنسجله ازاي؟ من علامة المايك اللي موجودة على اليمين بتضغط عليها، بعد كده بتضغط على علامة المايك الأحمر، بعد كده بتبتدي تسجل الكلام اللي انت عايز الشخصية اللي اخترتها تقوله. انا شكلي كده نسيت الاكل على النار، والاكل هيتحرق ومش هنلاقي حاجة ناكلها النهاردة. دلوقتي انا سجلت، وبعد ما خلصت التسجيل بتاعي لو انت شايف ان التسجيل اللي سجلته فيه مشكلة بتضغط تاني على العلامة الحمراء وبتبتدي تسجل من اول وجديد. لو التسجيل تمام يبقى بتضغط على علامة صح. طيب دلوقتي انا خلاص سجلت الكلام، عايز الكلام وهو بيقوله الكاميرا تبقى عاملة ازاي؟ بتضغط على علامة الكاميرا. كل دي حاجات عايزها مثلا تبقى جاية من ظهره، عايزها مثلا تبقى جاية من وشه، انت بتختار الشكل اللي انت عايزه. تمام. طيب خلاص انا سجلت وخلصت وعملت. طيب انا دلوقتي عايز اسجل حوار تاني في نفس اللوكيشن، يبقى برضو بضغط على علامة الكتابة، وهنا بقول ان بدون ممثل هتبقى الشخصية التانية هي اللي هتتكلم، فبالتالي هتلاقي الكاميرا اوتوماتيك راحت على الشخصية التانية. وهنا بنعمل نفس اللي عملناه مع الشخصية الاولى، بنحدد الاول هو احنا عايزينه يتكلم وهو الحالة بتاعته ايه. هنقول مثلا ان هو بيتكلم وحالته متضايق انجري، وبعد كده هنضغط على علامة المايك عشان نسجل، وهنضغط على العلامة الحمراء علشان نقول الكلام اللي احنا عايزينه. هو كل يوم تحرق الاكل ايه؟ ما بتشوفش قنوات طبخ على اليوتيوب؟ يلا بينا نروح اي مطعم نشوف هناكل ايه. دلوقتي بعد ما سجلت بضغط على علامة الصح علشان أأكد التسجيل بتاعي. وزي ما قلت لكم قبل كده ممكن تضغط على الكاميرا علشان تحدد الزاوية بتاعة الكاميرا منين. دلوقتي ده مشهد خلاص، الأولاني اتكلم، التاني اتكلم، عرفت بيتكلموا ازاي وعرفت تسجلوا ايه وعرفت الكاميرا ازاي. أنا عايز دلوقتي مشهد تاني في مكان تاني خالص. أعمل ايه؟ حضرتك بتضغط على اول علامة على الشمال اللي هي علامة السينما او الكلاكيت اللي موجودة على الشمال، بتضغط عليها. هنا مشهد تاني من اول وجديد، يعني هنقول مثلا المشهد التاني هيكون جوه مطعم، بما انهم قالوا ان هم رايحين مطعم. بيجيب لك هنا كل اللوكيشنز بتاعتك، كل الاماكن بتاعت التسجيل، هنختار منها المطعم. هنا بعد ما اخترت المطعم بقى في حاجة غريبة ظهرت، ان جنب كلمة المطعم مكتوب لا اضافات. ايه هي الاضافات بتاعت المطعم؟ الناس. مش معقولة هيكون مطعم فيه 2 بس، او على حسب القصة اللي انت عايزها. هنقول مثلا لا اضافات. لما اخترنا اضافات هتلاقي الترابيزات بدأ يقعد عليها ناس، وهنا بيقولك عايز الناس دي غير منتبهة للكلام اللي انت بتقوله للشخصيات بتاعتك ولا تبقى مركزة معاهم. هنقول غير منتبهة. ونبتدي دلوقتي نحط الممثلين بتوعنا بنفس الطريقة. ادي اول كاركتر وادي تاني كاركتر، وبرضو كل شخصية فيهم هتبتدي تحدد هو يقعد فين. يعني مثلا ادي الشخصية الاولى، هنقول مثلا ان هو قاعد على الترابيزة، والشخصية التانية برضو قاعد على الناحية التانية من الترابيزة، وكده بقوا الشخصيتين قاعدين على الترابيزة. وعشان ما اطولش الفيديو واقعد اعيد وازيد في نفس الكلام، وانا دي حاجة ما بحبهاش في الفيديوهات بتاعتي، هتعرف تسجل الكلام بنفس الطريقة. هتسجل الكلام بنفس الطريقة انك بتضغط على علامة الكتابة، وبعد كده بتختار الشخصية اللي هتتكلم وبتسجل الكلام بتاعك، وبعد كده بتختار الشخصية التانية وبتسجل الكلام بتاعك، والكاميرا بتحدد الزاوية. عايز تعمل مشهد تالت، مشهد رابع، مشهد خامس، كله بنفس الطريقة، مفيش حاجة جديدة. طيب انا خلصت خلاص وعملت المشاهد بتاعتي والقصة بتاعتي والمحتوى. ايه النهاية؟
النهاية ان حضرتك بتضغط على علامة التحميل اللي موجودة فوق على اليمين خالص. بيقولك انشاء للفيديو، بنقول له ايوه. عايزه تصدير مع ترجمات ولا تصدير دون ترجمات؟ انا صراحة جربت الاتنين وما لقيتش فرق، فهنقول مثلا تصدير مع ترجمات. وبعد ما بيخلص تحميل للفيديو بتضغط على سيف تو جاليري، وفي النهاية بيكون الفيديو بتاعنا بالشكل ده. انا شكلي كده نسيت الاكل على النار، والاكل هيتحرق ومش هنلاقي حاجة ناكلها النهاردة. هو كل يوم تحرق الاكل؟ ايه، ما بتشوفش قنوات طبخ على اليوتيوب؟ يلا بينا نروح اي مطعم نشوف هناكل ايه. ها، عاوز تاكل ايه؟ بس اعمل حسابك، بما ان انت اللي حرقت الاكل فانت اللي هتدفع حساب الاكل دلوقتي. بقولك ايه، انا جسمي تعبان وعايز انام اصلا. يلا بينا نروح، لا اكل ولا بتاع. وزي ما شفنا كده مع بعض الموضوع سهل وبسيط، وهي مجرد خطوات وانت بتألف وبتعمل اللي انت عايزه. طيب الموضوع ده مهم لمين؟ مهم بقى للقنوات التعليمية، مهم للناس اللي بتقول انا عايز اقدم محتوى بس ما اظهرش فيه، مهم لاي حد ممكن يستخدم ده بشكل يغير من شكل القناة بتاعته. اظن الموضوع سهل وبسيط، ولو احتجتوا حاجة اتواصلوا معايا، كل وسائل التواصل موجودة في الوصف بتاع الفيديو تحت. ربنا يوفقكم، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.